السلام عليكم. كيفكن يا حبايب؟ كيف صحتكن؟ الحمد لله نازل المطر والأمور بخير، نحمد الله. اللهم اجعله صيبا نافعا يا جبار يا كريم يا الله. والله أنا مرضان وتعبان الصراحة، بس حبيت إني أعمل هالفيديو عشان إنه أنزله وتشوفوني وتضلكم متابعيني بإذن الله. هذا مشان متابعيني، وأرجو منكم إنه تعملوا لي لايك واشتراك وتفعلوا الجرس. طبعا الاشتراك للي ما مشترك. اليوم أكلتنا التسقية. أنا عندي حمص شي كيلو، بحدود الكيلو حمص. جبتهم غسلتهم نظفتهم نقيتهم تعبت فيهم تعب الله أكبر، لأنه لقيت فيهم شوية سوس وتعذبت فيهم خيرات الله. عملتهم وبعد ما نظفتهم سخنت لهم مي ونقعتهم فيهم لتاني يوم. تاني يوم حطيت عليهم مي، حطيتهم على النار. طبعا حطيتهم على غاز الكهرباء، اسمه انه نكسب، يعني بدأ نوفر على أنينة الغاز، واسمه هو بضل يعني أبطأ مانو بقوة الغاز التاني. على مهلن. شوفون بعد ما بلشوا غليان قشيت الرغوة من على وشهم. هي الشوة، لأنه بيحكوا على حسب ما سمعت إنه هذا يخلي الشغلة تحمض أو تنتزع شو من كانت، سواء على المربى سواء على أي أكلة وأي شيء، حتى على الدجاج الفروج واللحمة لازم ينقش، لأنه بيعمل زنخة إذا ضل. شوفوا هون، أنا أشوف هون عم شوفهم إنه عم دسن إنه صايرين أو مش صايرين. وشوفوا هون نقيتهم بالحبة، فتحتهم حبة حبة لحتى أتأكد إنه ما في نسوس. وبعد هيك جبت حطيتهم بمحضرة الطعام، بلشت افرم فيهم. ما رح كذب عليكم والله يضلوا يعني اخذوا وقت كتير طويل لحتى يستووا، ضل فيهم قرشة. عملت المستحيل انه كانوا يزبطوا ما كانوا يزبطوا، بس يعني الحمد لله زبطتهم على الفرم والهية، يعني ماشي. شايفين شوفوها إنه هون بعد فيها حبيبات. فهلا جبت الخبز، قلت يلا بفتن يعني بجربهم طيبين بناكل، ما طيبين لا حول ولا قوة. رغم انه انا ضد فكرة انه كب الاكل وكب النعمة، انا بحب كل شيء استغله وكل شيء يعني اكسبه. فتيت الخبزات وحطيت عليهم المية السخنة. طبعا شفتوا ميتهم كتير صافية ومنيحة، هاي مية الحمص. البدوة بتحطي لها لبن، بتحطي لها طحينة، بتحطي لها كمون، بتحطي لها ملح، بتحطي لها حمض، وبتخلطيها بمحضرة الطعام. وهون جبت هالبدوة وخلطتهم مع هالخبزات، اسم منهم تحت بالخبزات واسم منهم على الوش. هلا أخي لما كان يشتغلنا إياه هو ومرته ونحن بالشام، ما كان يحط البدوة مع الخبز، كان بس يمرقها ويطري الخبز بمية الحمص ويحط البدوة على الوش. أنا يعني تجاربي وكذا، وهي شفت أولادي إنه بيحبوه هيك. هون قليت الخبز وقليت الفستقات، جهزتهم. هو طبعا طريقتين يعني طيبة، يعني سواء هيك أو هيك، بس يعني ولادي هيك حبوها انه تكون البدوة كتيرة، يعني عرفت علي. هون حطيت لهم على الوش، حطيت لهم الحمص، حطيت لهم الخبز المقلي، حطيت لهم الفستق وزبطتهم وحطيتهم، عملتهم من احلى ما يكون. ان شاء الله ما بدي احكي لكم، والله طعمتهم طلعت بتشهي ان شاء الله. لو فيها شوية حبيبات هيك بس والله ما ظهرت، يعني ما حسينا فيها، كنا الحمد لله وتهنينا وما حسينا فيها. شوفوا ما شاء الله طعمتهم طيبة وشكلهم بجنن والله. في منه يعني أنا قلي الخبز، يعني لا تتأخروا عليه وانتوا عم تقلوا فيه، خليه هيك شوي يعني أشقر، لأنه هو تلقائي بتحطيه على جنب يرجع بيغمق لحاله، يعني من شدة الحرارة الزيت، فأنت لا تخليه يغمق كتير. شوفوا أنا كيف طلعوا غامقين معي، بس شوفوا ما شاء الله أكلتنا غير شكل.